صباح الخير او مساء الخير عليكم على حسب توقيتكم. انا مروه يحيى، انا ميك اب ارتست مصريه، والنهارده احنا هنعمل اللوك ده مع بعض. لو انت حبيتي اللوك وحابه تعرفي ازاي تعمليه او تستوحي منه افكار، كملي الفيديو معايا. بس قبل ما تكملي الفيديو ما تنسيش لو عجبك تعملي لي اشتراك في القناه عشان يوصلك اي حاجه جديده انا انزلها، وتعملي لي لايك على الفيديو ده وتكتبي لي رايك في الكومنتس تحت. ولو انت حابه الميك اب والالوان اكتبي لي كومنت تحت قولي لي حابه تشوفي ايه في الفيديوز اللي جايه من ناحيه الافكار ومن ناحيه الالوان. ويلا بينا نتنقل على اللوك. طيب في السريع كده الحاجات اللي عملناها اوف كاميرا، هي حواجبنا هتكون في لينك، هنا هيظهر لك رسمه الحواجب دي، واللانسز هي ديليشيس هاني من ديسيو، ولون الشفايف ده من مرطب الشفايف اللي انا قلت لكم عليه ده في الفيديوهات اللي قبل كده. ويلا بينا نبتدي لوك النهارده. طيب اول حاجه عايزه احطها على الجفن عشان اضمن ثبات الاي شادو وانه يكون مدموج بشكل بروفيشنال، هستخدم اي شادو برايمر من سيجما. وعايزه اقول لكم ان الاي شادو برايمر ده رهيب خطير بمعنى الكلمه، بيحول لك اي اي شادو بيتحط عليه لووتر بروف، وده انا قلته قبل كده في فيديو سيجما الفيرست امبريشن. لو ما اتفرجتيش عليه برضه هحطهولك هنا في لينك فوق. وابتدي ادمجه. بعد ما حطيته هدمجه بفرشه من سيجما برضه بي 89. الفرشه دي عندي استخداماتها كتيره قوي بصراحه، يعني هتلاقوني كل فيديو بستخدمها استخدام مختلف على حسب لوك النهارده ايه. ودلوقتي هستخدم باليت انشانتد برضو من سيجما. هناخد اللون الاوف وايت ده خالص علشان اثبت البرايمر بنفس الفرشه اللي عملنا للبرايمر بلند. هاخد كده واوزعه، بس في اللوك ده لازم تتاكدي ان انتي مثبته كويس قوي، لان اللوك ده قائم على اللاين بتاع الرسمه، خط الرسمه، فالخط ده لازم يكون متاخد بشكل نضيف قوي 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 بروفيشنال قوي قوي. مش عايزين بقى نبهدل الطرحه معانا النهارده زي المره اللي فاتت. طيب هنسيب بس باليت سيجما على جنب دلوقتي، وهياخد باليت جاكلين هيل فوليوم 2. هاخد اللون ده مش عكس المرايه هاخد اللون ده اوكي بفرشه من سيجما بلند رقمها اي 40. وابتدي احط حاجه خفيفه خالص في الكريس، يعني انا حتى مش عايزه احدد الكريس، انا عايزه بس ادفيه. لون خفيف خالص زي ما انتوا شايفين. بعد كده هرجع تاني لباليت سيجما، هبتدي اخد اللون البني ده اوكي، وابتدي احدد خط الرسمه بتاعي اوكي. دي اهم خطوه في لوك النهارده، لان انت لو ما عملتيش الخطوه دي فانت مش هتعرفي انت ماشيه على اساس ايه، وايدك هتبوظ اللوك واللوك مش هيكون نظيف. لازم لو نويتي انك تعملي اللوك ده او الرسمه دي لازم تكوني محدده خط بدائي كده على عينك وتمشي عليه. هناخده في فرشه، المفروض ان دي فرشه حواجب من براكتيك. اهم حاجه الفرشه اللي انت تستخدميها في الخطوه دي تكون فرشه الطرف بتاعها رفيع، يعني انا رايحه فين اهو، بصوا الطرف بتاعها رفيع جدا. هتعملي لاين لبره زي كانك هتعملي ايلاينر عادي جدا. بعد ما تعملي اللاين ده تبتدي تحددي الخط بتاع الكريس بتاعك. في اللوك ده كل ما كان الكريس بتاعك اللي هي كسرة العين اللي هي الخطوط اللي في النص دي كل ما كانت مرفوعة بطبيعتها كل ما كان اللوك احلى. فاحنا هنبص لنفسنا في المرايه، انا المرايه اهي اوكي، هبص لنفسي وانا فاتحه وابتدي اخد نقط للتحديد. بمعنى ان انا دلوقتي اهو بص للمرايه، اخد نقطه هنا، اخد نقطه هنا، اخد نقطه هنا. لما اجي اعمل كده اكون شايفه الثلاث نقط بتوعي اللي انا همشي الكيرف عليهم، عشان لما اجي ارسم دلوقتي كده ابقى انا ماشيه على النقط اللي انا شايفاها او اللي انا عملتها اوكي. بعد كده بقى تبتدي توصليها بشكل محترف اكتر عشان تعملي النص دايره بتاعتك. بعد ما حددنا نص الدايره
هنبتدي نفتح عينينا عادي، يعني انا بوصلكوا عادي. ابتدي اوصل بقى اخر نص الدايره دي باللاين بتاع الايلاينر كده، هنا خط من هنا. اوكي، كل ده بالاي شادو بتاعي اللي هو البني من سيجما. تقدري تستخدمي اي اي شادو بني عندك، مفيش اي مشكله. الفكره كلها او التريك كلها في الخطوه دي هي في الفرشه، اهم حاجه تبقى الفرشه رفيعه. بعد كده هاخد فرشه فلات. الفرشه الفلات دي معروفه ان هي شغلها بيكون على خط الرموش سواء من فوق او من تحت. انا هستخدمها استخدام تاني وبرده دي بتكون تريك. هاخد اللون البني وهستخدمها الاستخدام اللي هوريه لكم دلوقتي ده. هستغل ان هي بتبقى فلات اوكي من طرفها، واحطها كده على الخط اللي انا عملته واشد لتحت. احطها على الخط واشد لتحت. عملت لي ايه؟ وزعت لي اللون بالتساوي ابتداء من الخط لباقي الجسم. فبتاخدي طبقه ورا طبقه ورا طبقه، وفي نفس الوقت انت محافظه على الخط بتاعك ونظافته. بعد ما تملي 3/4 العين بالبني، هملى الجزء الاخير بالاسود، لان اصلا الجزء الاخير ده هيكون اسود، فمفيش بوينت ان انا احط بني بعد كده ارجع احط اسود. لا، من الاول هنملاه بالاسود. هناخد الاي شادو الاسود اللي برضو في نفس الباليت بتاعت سيجما. طيب دلوقتي هنستخدم ليكويد جلاتر. الليكويد جلاتر ده من تو فيست، تمام، اسمه هاني بليز. اوكي، هو فاتح جدا على اللي انا عايزاه بس هو حلو بصراحه، فاحنا هنحط منه بس كويس ان هو اتحط عشان اوريكم قد ايه هو رائع فظيع. لما نيجي نحط حاجه زي كده واحنا عايزين نحافظ على الخط والشاربنس بتاعت اللوك، ناخد فرشه. على فكره دي فرشه بتاعت السكين كير بتاعت سيجما، دي فرشه الاي كريم على ما اظن، مش عارفه، دي اللي بنحط بيها الكريم او الماسك او الحاجات دي، دي بتاعت السكين كير. انا ما بستخدمهاش خالص للسكين كير. استنوا اقفل الجلاتر علشان احكي لكم قصتي. انا ما بستخدمهاش خالص كسكين كير، انا بستخدمها لما اجي احط الجلاتر، لما اجي اقطع بالكونسيلر الكات كريس. استخداماتها حاجه تانية ليا خالص. هي على فكره الطرف بتاعها بلاستيك، والموضوع ده لقيته او التريك دي لقيتها ان هي لطيفه قوي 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 قوي، يعني بتساعدني الطرف البلاستيك ده بان انا احدد حاجه سايله زي اللوز جلاتر ده، من صعب قوي انك تتحكمي فيه. فلقيتها ان هي بتساعدني قوي في التحكم في حاجه او منطقه ضيقه زي اللي انا بشتغل فيها دي. هبتدي امشي بالجلاتر على خط الاي شادو. شايفين بتحط الجلاتر ازاي؟ ماسكه قوام الجلاتر وبتحطه في المكان اللي انا عايزاه بالظبط، لا فوق ولا تحتيه. اجي عند بدايه الخط الاسود او الاي شادو الاسود واقف. انت ممكن لحد هنا وتخلصي رسمه الاي شادو والله، بس انا حابه ان لون الجلاتر يكون اغمق شويه. انا باصه لتحت بس عشان ينشف، انا مش عارفه ابص لكم في الكاميرا. اوكي، لحد ما ينشف خالص هبقى ارفع عيني. انا عايزه لون الاي شادو يبقى نفس لون اللبس. اوكي، دلوقتي هلجأ لاكتر باليت، مش اكتر باليت، من اكتر الباليتس اللي بموت فيهم، اللي ما اقدرش استغنى عنهم، اللي انستازيا سوفت جلام. اوكي، لازم تطلع معانا. هاخد اللون ده وهغمق بيه لون الجلاتر شويه. هاخد فرشه تابينج، اي فرشه تابينج عندي، واخد اللون وابتدي اتاب او اسمها ايه، اطبطب على اللون شويه. بعد كده تاخدي اي ايلاينر عندك وتبتدي تسودي الطرف بتاع الاي شادو اكتر. في الخطوه دي انا كمروه بفضل ان انا استخدم اي ايلاينر فلوماستر،
تمام. بلاش الريشه علشان الريشه هتكون طريه معاكي قوي فممكن تبوظ لك كل حاجه. اوكي. هستخدم الووتر بروف انك لاينر من فوريفر 52. بعد ما تخلصي خطوه الفلوماستر اي لاينر هتاخدي اي شادو اسود بفرشه زي دي اهي. الفرشه دي من سيجما رقمها E45. ادمجي ما بين الاسود القوي قوي بتاع الايلاينر والاي شادو البني الجليتري بتاعنا. بعد ما خلصنا الجزء الاخير من العين من فوق همشي خط فوق على الخط الرموش العلوي. الخط ده هيوصل لحد الاسود اللي احنا عاملينه. وهنعمل كمان الانر في. الانر في هي السبعه الداخليه بتاعه العين، بتاعه زاويه العين من جوه. انا رجعت بعد ما عملت العين التانية. ما حطيتش رموش عشان قلت اعمل معاكم الاول الوجه وتحت العين، بعد كده نخلي رموش في الاخر خالص عشان تبقوا شايفين تحت العين كويس. طيب احنا دلوقتي هنعمل الوجه. طبعا انا رطبت بشرتي بنيتروجينا هايدرو بوست، او لو حبيتي تستخدمي كلينيك. بالنسبه لي شبه بعض بطريقه مخيفه، شبه بعض جدا في الفورمولا وفي تاثيرهم، وحتى الاحساس اللي بحسه على بشرتي يعتبر هو. فانا هستخدم دلوقتي تو فاونديشنز هنعملهم ميكس مع بعض، وهما ويت اند وايلد فاونديشن فوتو فوكس فاونديشن. الدرجه بتاعتي سوفت بيج، ونارس سترامبولي درجه سترامبولي. اوكي نبتدي بنارس. هو انا درجتي طبعا الاقرب لويت اند وايلد، يعني ويت اند وايلد قبل كده استخدمته في فيديو لوحده، كان درجتي بالظبط. يعني اللي حابب يعرف درجتي او اللي حابب يكون عارف الدرجه بتاعتي بالظبط هي ايه، هو ويت اند وايلد. تمام. بس انا حابه ان الفاونديشن يكون سنه على اصفر، فعشان كده ضفنا الدرجه دي من نارس. حلو قوي. هستخدم فرشه كابوكي من سيجما. استخدمي اي فرشه عندك كابوكي او فلات فاونديشن، وابتدي ادمجي. وبعد كده هنستخدم الكونسيلر من جوفيا's بليس رقم 18 علشان نلغي اي هالات سوداء او بقايا الهالات السوداء، او نخفف كمان التجويف. موضوع التجويف ده انا شرحته في الفيديو اللي فات واللي قبليه، فاطلعي برا الفيديو ده وشوفي الفيديوهين اللي فاتوا. بتكلم على موضوع تحت العين ده بالتفاصيل اكتر، هتستفادي منه قوي. هندمج تحت العين ونثبتها بباودر ايريس بان. لاحظوا يا جماعه ان انا بحط الكونسيلر جوه هنا على العين في ربع العين، ما بحطوش هنا ما بحطوش هنا. تمام. الجزء ده للبنات اللي عندها تجويف او هالات سوداء، هو ده اللي انت تركزي عليه. لما تكنسلي الجزء ده تحت العين معاكي كله هينور. مش لازم تحطي كل الكميه اللي احنا بنشوفها دي. شوفي المنطقه اللي فيها المشكله الاكبر، لو عالجتيه باقي المنطقه هتلاقيها معاكي تحفه. خصوصا تحت العين ما تزودوش قوي في المنتجات، ما تحطوش مليون الف طبقه. شفتوا الفرق؟ شايفين الفرق؟ وانا حاطه الكميه صغنطوطه جدا جدا زي العين دي. الباودر كمان بقى بتزود موضوع الكانسليشن بتاع الهالات السوداء او التجويف، بتقلله خالص. طيب احنا ثبتنا الوجه في سريع كده عشان ارجع لتحت العين عشان نخلص العين. هستخدم كحل من هدى بيوتي، ابتدي احطه في خط الدموع السفلي. بعد ما حطينا الكحل هنرجع نستخدم الفرشة الفلات من سيجما الشكل ده. ناخد اي شادو اسود معانا. هناخد الاي شادو الاسود وهموه ربع العين الاخير من تحت بس.
احنا كده خلصنا تحت العين. حبيت قوي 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 تحت العين يكون خط اسود كده مدموج او متوصل بالايلاينر من فوق، وحبيت الغموض اللي هو ضافهولي لللوك فاهمين قصدي؟ اوكي. طيب احنا هنروح نحط الرموش دلوقتي. استخدم الرموش من روكا لاشز. هاخد الرمش ده من ست سباركل اهي. اوكي، هروح اركبها لاني بنزل تحت يعني بغرق وهرجع لكم. طيب احنا كده حطينا الرموش من روكا لاشز وحطينا ماسكرا كمان من تحت على الرموش السفليه، ودلوقتي العين بقت كامله متكامله. عايزه اكمل باقي الوجه علشان اللوك يكتمل. هنستخدم برونزر. طبعا هنتقل ايدينا شويه في البرونزر علشان لوك العين طبعا تقيل، ف محتاجين ان الوجه يكون defined محدد وايه دي محدد وبارز اكتر. وطبعا هعمل كونتور على اساس ان انا ارفع وجهي، مش ان احنا نبرز الخدود. تمام كده، وابتدي ادمج. طيب بعد ما خلصنا الكونتور حطيت هايلايتر رهيب زي ما انتم شايفينه كده، هنا وهنا وعلى التip بتاعت النوز وهنا ما بين الحواجب على الدقن من جوفيا's بليس اسمه هيروين. اقل ما يقال على الهايلايتر ده ان هو رهيب، ان هو رجعني احب الهايلايتر تاني. انا من الشخصيات اللي ما بحبش قوي احط هايلايتر في كل لوك، لا يعني لوكس كده معينه احب احط هايلايتر، وده من اللوكس اللي كان لازم هايلايتر طبعا لانه تقيل. فحبيت قوي جوفيا's بليس درجته هيروين. طيب ودلوقتي وقت الحمرة قررت ان انا احط الدرجه دي. اوكي، ميكس مع دي، ايوه هي دي. اوكي، من باليت انستاسيا. كده احنا خلصنا الروج، وبعد ما خلصنا بس هنروش فيكس بلس. احنا كده نكون خلصنا اللوك. بصراحة اللوك، اكتبوا لي رأيكم في الكومنتس تحت، لازم تكتبوا لي رأيكم في الكومنتس تحت في اللوك ده. لوك شرس يعني، بفكر ان انا اسميه تايجر ايز، مش عارفه. على العموم لو حد عنده عنوان او وصف احسن من اللي انا قلته ده لللوك اكتبوا لي تحت في الكومنتس، ساعدوني ان انا اختار التايتل بتاع الفيديو. وما تنسوش تعملوا اشتراك في القناه. وقبل ما اخلص فيديو النهارده كان لازم اشكر ال 650 الف فولورز او سبسكرايبرز اللي عندي على الشانل ده. اول فيديو بعد ما تمينا 650 الف، واللوك ده انا حاسه ان هو احتفالا بيه بصراحه. فميرسي جدا من كل قلبي، وتابعوا الفتره اللي جايه عشان هننزل فيديوز كتير باذن الله. واسيبكم دلوقتي مع الفاينل لوك كالمعتاد. يلا روح عليه، باي باي.